ولا زدنا لاحظنا مزيان ان حتى شي حاجة هنا ما نظيفه، لان النظافة ممنوعة منعا باتا وكليا. وبما ان الشيف كيصيفط عباد الله الاخيرة، فالايمان غير متوفر في هذا المكان. مكونات هذا المحلول: بكتيريا، خلايا ميته، فرو كلب تائه، ميكروبات مجهريه، قطع من فأر مصاب بانفصام في الشخصية، وكذلك بقايا كائنات غير معروفة. ولا لاحظنا ايضا كيمشي وكيهبش هبشه من القازانه اللي حداه، ما كتعرف هذوك واش ديدان، شعيرات لمفاويه، فهي كتبقى مكون غامض ايضا. وبعض المصادر كتسرب معلومات على انها الشعرية انتهت صلاحيتها منذ الحرب البارده. وبزاف الناس كيسولوا كيقول لك علاش الناس كيمشيو والدنيا عامرة والسيد ما كيحكش راسو، لان الحياة بطبيعة الحال ولات صعيبة والناس ما بقاوش قادرين يعيشوا في الدنيا، فلهذا الناس كيتوجهوا مباشرة عند هذا السيد لان الاكلة ديالو سريعة المفعول وما كتخليش لاثار. ما تنساش تشارك في القناة وكمل الفيديو.